بيوم التخرج والله الكل بك فرحان، دكتورة رفعت الراس جهودك خيالية، شهادة تخرج لايق القايد الغزلان، طريقة تميز ماشية في مماشية. من أجل كثير أنا غنيت أجمل الألحان، من أصدق بيوت الشعر وأعذب معانيه، بيوم التخرج والله الكل بك فرحان، دكتورة رفعت الراس جهودك خيالية، وجبت شهادة ناجحة جهدك فيها بان، هذه بنت محمد في صفوف أمامية، شهادة تخرج لايق القايد الغزلان، طريقة تميز ماشية في مماشية، ونعمين بأمك تشهد بطيبها النسوان، هذه بنت الجدعي فخر حي طارية، وهيا نعم بالجدة لها تشهد العربان، هي بنت الشيوخ أهل الفخر والعزاوية، خواتك لهن صيت وهم زينهم فتان، وكل بها طيب وحيا وسلافية، واخوانك ونعم والله من خيرة الاخوان، هم عز عرض محزم ثارة الهيا، خوالك هل المعروف والجود من زمان، خوالك الجدعي هل الطيب وحمية. من اجل كثير انا غنيت اجمل الالحان، من اصدق بيوت الشعر واعذب معانيه، بيوم التخرج والله الكل بك فرحان، دكتورة رفعت الراس جهودك خيالية، وجبت شهادة ناجحة جهدك فيها بان، هذه بنت محمد في صفوف أمامية، شهادة تخرج لايق القايد الغزلان، طريقة تميز ماشية في مماشية، ونعمين بأمك تشهد بطيبها النسوان، هذه بنت الجدعي فخر حي طارية، وهيا نعم بالجدة لها تشهد العربان، هي بنت الشيوخ أهل الفخر والعزاوية، خواتك لهن صيت وهم زينهم فتان، وكل بها طيب وحيا وسلافية، واخوانك ونعم والله من خيرة الاخوان، هم عز عرض محزم ثارة الهيا، خوالك هل المعروف والجود من زمان، خوالك الجدعي.